السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله كل أوقاتكم بالخير والمسرات. طبعا أيام برد، يا شباب، أيام برد، والبرد هذا أحيانا البعض يتعرض لشرب ماء بارد مثلا، بيكون هناك ألم في الحلق أحيانا، ويعني يحس أحيانا بألم في الحلق أو يعني مشكلة. فهذا الأزيمنت يا سلام ما ألذه، وأيضا يفيد في هذا الجانب ما شاء الله. شوفوه والآن مثل يعني حبوب مصامصة، رائع جدا جدا. يفتح المسامات، فننصح الجميع بهذا الزيمنت. أخذنا الآن زيمنت من DXN، طبعا طبيعي، موجود فيه الجانودرما، والجميع يعرفوا ايش معناه وجود جانودرما في هذا المنتج وفوائده الصحية. استمتعوا بالزيمنت من DXN.